le cas des provisions pour dépréciation des stocks. Alors pour résumer, les stocks ما يخرجوش يعني من la règle générale ou le mécanisme général des stocks, mais فيهم واحد l'exception par rapport les autres. لأن إلا عقلنا على le traitement comptable des stocks اللي normalement شفناه au niveau del CPC, أننا تنانوليو le stock initial و تنconstater le stock final. Alors بالنسبة لنا le stock initial le normalement تنانوليو هو le stock اللي كان عندنا في الديبut de l'exercice. Ça veut dire quoi stock اللي كان عندنا في الديبut de l'exercice هو le stock اللي بقى لنا من la fin de l'exercice اللي قبل منه. سي بيان نعطيهم بلي دات باش تبان لينا توضح لينا. مثلا حنايا واحد لو ستوك بقى لنا في لو 31 12 ديال 2019 لو 31 12 2019. الوغ هاد لو ستوك اللي بقى لنا في لو 31 12 2019 هو لو ستوك انيسيال ديال لو 1 1 2020 ديال اللي غد ليه هو اللي غنبداو به. سي بيان الوغ هنا داك لو ستوك اللي كان عندنا في لو 31 12 2019 اللي تتسمى ستوك دو لا فان هو لو ستوك اللي غنبداو به في لو 1 1 2020. الوغ مين غنوصلوا لانفونتير ديال لو 31 12 2020 هاد لو ستوك انيسيال شنو غيدير ليه غيتانولا خصنا نديرو ليه الانولاسيون. علاش؟ لان لا سيتوياسيون ديال الستوك غتكون تشونجات او كور ديال ليكزارسيس او ميم طون شنو غيطرا هنايا بيسكو ان داك ستوك اللي كان عندي في الديبار اللي هو ستوك انيسيال تانولا اذا الا كانوا عليه دي بروفيزون خصهم يتانولاو. سي بيان خصهم يتانولاو. علاش؟ لان الا كان لوبجي اللي انت داير عليها البروفيزون حيدتيها انوليتيها الوغ اوتوماتيكمون حتى لي بروفيزون اللي عليه يتانولاو. الوغ هذا هو لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين لي ستوك و لي زوطخ. الوغ بالنسبه لي ستوك ما عندناش سكون ابل رياجوستمون يا با دو رياجوستمون. ما تنقارنوش مثلا البروفيزون ديال هذا العام ديال العام اللي فات وتنديروا غير لا ديفيرونس بيناتهم. نو هادشي ما كاينش في لي ستوك. لي ستوك عندنا جوج ديال لي زيتاب فيهم ان تتانولي يعني الا كان داك شي بروفيزون على ستوك انيسيال مي تتانولي ستوك انيسيال تتانولي ديك بروفيزون على ستوك انيسيال. ولا كانت عندك شي بروفيزون غتكون عندك على ستوك فينال تتكونستاتي ديك البروفيزون على ستوك فينال. الوغ اون جينيرال بالنسبه لو تريتمون كونطابل ديال لي ستوك كاملين بما فيهم لي بروفيزيون. الوغ اول حاجه شنو تدير هادشي في لانفونتير. في لانفونتير داك لو ستوك انيسيال اللي كان عندك تدير ليه الانولاسيون. ولا كانت عندك شي بروفيزيون على داك الستوك انيسيال حتى هي تتانوليها باغ اون روبريز بالليكريتور ديال الروبريز. ما فيهاش يعني واضحه اي اكريتور ديال بروفيزيون بغيت نانوليها تانوليها باغ اون روبريز. الوغ نعاود شنو قلت اول حاجه تتانولي ستوك انيسيال. ثاني حاجه تتانولي بيان سور البروفيزيون اللي عندك على ستوك انيسيال. تتكونستاتي لو ستوك فينال ديالك. هاد القضيه ديال الانولاسيون والكونستاتاسيون راه شفناها ديجا فاش قرينا سي بي سي. سي كلير. الوغ في الجورنال درناها في الجورنال فاش قرينا سي بي سي. سي بيان. الوغ بيان سور ما محتاجينش عاد نعاودوها. الوغ هنا تنكونسونطراو دابا غير على بروفيزيون شنو غنديرو فيهم. الوغ كيما قلت بالنسبه لي تريتمون كونطابل ديال لي ستوك اون جينيرال تنانوليو في لانفونتير تنانوليو لو ستوك انيسيال تنانوليو اي بروفيزيون كانت عندنا على داك ستوك انيسيال تتكونستاتي لو ستوك فينال ديالك. وإلا كانت عندك شي بروفيزيون على داك الستوك فينال حتى هي تتكونستاتيها باغ اون دوطاسيون. Alors, détermination de la provision. La perte probable étant évaluée par la différence entre la valeur comptable et la valeur actuelle. La valeur comptable est la valeur d'origine et la valeur actuelle, ça veut dire la valeur qui soit de stock d'aba. Alors, il s'agit de définir chacune de ces deux valeurs. Bien sûr, ce que tu fais, la valeur d'origine, valeur comptable ou la valeur d'entrée, les دخل بها stock ou la valeur actuelle ديالو اللي تيسوى دابا. لأن la différence بيناتهم ديما غنديرو la valeur d'origine moins la valeur actuelle باش تعطينا البروفيزيون. ولكن بشرط على أساس أن تكون la valeur actuelle قل من la valeur d'origine باش تكون عندك une perte. أما sinon لا كانت la valeur actuelle اكثر من لا فالور دوريجين ولا تتساوي الفالور دوريجين الوغ في هذه الحاله راه ما غتكونش عندنا اون بروفيزيون لان ما غتكونش عندنا اون بارت. Ainsi, pour les marchandises et les matières fournitures consommables, la valeur comptable correspond à leur coût d'acquisition. يعني la valeur d'origine باش شرينا. Quant à leur valeur actuelle, c'est le prix de marché qui est généralement retenu. يعني الثمن ديالهم في السوق شحال تيسواو دابا. وهادشي اللي قلنا. ولا كان la valeur actuelle كما قلت
قل من الفالور d'origine, alors في هذه الحالة غتحسب البروفيزيون ديالك وغدير الفالور d'origine moins la valeur actuelle. Alors la comptabilisation, دابا حنا شنو خصنا نعرفو؟ خصنا نعرفو لي دو زيكريتور اللي خصنا نديروهم في لو كا من غتبغي تانولي ليكريتور ديال الريبريز او في لو كا من غتبغي تكونستاتي البروفيزيون ديالك ليكريتور ديال الدوطاسيون. Alors بالنسبة لنا les provisions في لو كا ديال الدوطاسيون il faut débiter le compte 61961 dotation d'exploitation aux provisions et de l'écriture de la dotation. On doit débiter le compte de dotation d'exploitation provision pour dépréciation des stocks, les stocks. Et par le crédit de l'ouest de les comptes, le poste 391. Et les provisions, les stocks. 391. Alors on a provision 391 هو provision pour dépréciation des stocks ولكن هذا c'est un poste ما يمكنليش نخدم به لان في الجورنال خصني نخدم بواحد من لي كونط. الوغ هنا لي كونط كل نوع من الانواع ديال لي ستوك عندنا البروفيزيون ديالو provision pour dépréciation des marchandises, provision pour dépréciation des matières et fournitures الا كان عندك دي ماتيير بريمير ولا provision pour dépréciation des produits en cours هادو بالنسبه لي زون كور, provision pour dépréciation des produits intermédiaires et provision pour dépréciation des produits finis. Alors ça dépend على la nature ديال الستوك ديالك تستخدم واحد من هاد لي provisions. Alors كما قلنا on doit débiter le compte de dotation اللي هو 61961 هذا اللي خاصه بلي ستوك et on doit créditer واحد من هاد لي كونط اللي عندنا في هاد لو بوست اللي هو 391. هذا بالنسبه للكريتور ديال الدوطاسيون. الوغ ليكريتور ديال الريبريز يعني في لو كا اللي انت غتبغي دير لانولاسيون ديال بروفيزيون الا كانت عندك شي بروفيزيون على ستوك انيسيال من غتانولي ستوك انيسيال خصك تانولي بروفيزيون ليلي كما قلنا هنا avec l'annulation du stock initial la provision existante doit être annulée quelle que soit la nouvelle dépréciation estimée. ما تتهمناش يعني البروفيزيون جديده ما تتهمناش البروفيزيون قديمه اللي هي تتكون على ستوك انيسيال هذيك خصها ديريكتومون تانولا. يعني لاحظوا ما كاينش الغيا جوستومون يا با د غيا جوستومون او نيفو ديال لي ستوك. يعني ما كاينش ديك القضيه تنشد يعني بروفيزيون جديده ونقص منها البروفيزيون ما كايناش نهائيا في لي ستوك. اوتوماتيكمون الانيسيال تتانولا والفينال تتكونستاتا. اذا لا بغيتي تانولي ديك البروفيزيون انيسيال اللي تتكون عندك على ستوك انيسيال تستخدم بان كونت دو بيان سور دو ريبريز. اذا في هذا لو كا شنو تدير خصك ديبيتي واحد من لي كونت ديال بوست 391 provision pour dépréciation des stocks باش تانولي البروفيزيون اذا تديبيتيها par le crédit في الكريدي شنو غيكون عندنا كونت دو ريبريز. الوغ الكونت دو ريبريز اللي تنستعملو بالنسبه لي ستوك كبحال لي كريونس. علاش؟ لان بجوجهم dans l'actif circulant. بجوجهم عندنا في الكلاس 3 اللي هو l'actif circulant. Alors pour ça on doit créditer le compte 7196 reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Les créances bien sûr ou les stocks ils font partie de l'actif circulant اللي هو الكلاس 3 وهذا باش et ce pour le montant de l'ancienne اللي ديال البروفيزيون القديمه. C'est bien. اذا لا بغيتي تانولي الوغ اول حاجه باش نرتبوا الامور ديالنا اول حاجه تنانولي ستوك انيسيال. ثاني حاجه تنانولي الا كانت عندي انا ما كانش ما نديرش الا كانت عندي بيان سور اون بروفيزيون على داك ستوك انيسيال تنانولها باش بهذا الريكريتور ديال الريبريز. يعني تنديبيتي لو كونت دو بروفيزيون و تنكريديتي لو كونت دو ريبريز. من بعد تنكونستاتي لو ستوك فينال ديالي و تنكونستاتي الا كانت عندي شي بروفيزيون على ستوك فينال تنكونستاتيها بالكريتور ديال الدوطاسيون. يعني تنديبيتي لو كونت دو دوطاسيون و تنكريديتي لو كونت ديال البروفيزيون اللي عندي. الوغ هنا غنشوفوا ان اكزومبل باش نطبقوا هادشي اللي قلنا. مي هنا غنهتموا غير بيان سور لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون على ستوك فينال. Suite aux travaux d'inventaire de l'exercice 2001, la société vedette vous communique les renseignements relatifs à l'état des stocks. Alors هنا la nature ديال لي ستوك عندنا ثلاثه الانواع ديال لي ستوك marchandises, matières premières, produits finis. Alors بالنسبه للمارشانديز la valeur comptable au 1/1/2001 هي هذه. Ça veut dire هذه la valeur ديال ستوك initial. هذا ستوك initial. La valeur comptable يعني هذه la valeur اللي عندنا في la comptabilité. يعني الفالور d'origine. يعني الفالور d'origine ولا valeur d'entrée ديال ستوك initial يعني في le 1/1/2001. مزيان. La valeur comptable au 31/12/2001 هذه la valeur comptable ça هي la valeur d'origine ديال ستوك فينال. لاحظوا هنا في le 31/12/2001.
اذا كنا بدينا في لي ستوك ديالنا د مارشانديز ب 60000 في الديبي ديكزارسيس وسالينا ب 45000. سي بيان. اذا كونطابلومون هاد 60000 هاد ستوك خصها تانولا. سي بيان. و هاد 45000 خصها تكونستاتا. هنا لا فالور اكطويل ça veut dire la valeur اللي تيسواها ستوك ديالنا في لو 31 12 2001. اين هو هذا ديال لو 31 12 2001 لان هذا ديال الديبار هذا ما عندناش فيه غرض لان تيتانولا. سابيا. اذا هنا حنا ليفالواسيون تنديروها الستوك فينال ديالنا اللي هو اللي تنشوفوا شحال تيسوى. اذا هنا هو نورمالمون كونطابلومون تيسوى 45000 ولكن غيالمون او نيفو دو المارشي تيسوى 40000. شنو تلاحظوا هنا عندنا واحد البروفيزيون ديال 5000 درهم. الوغ هنا فقد لو ستوك ديالنا فقد 5000 درهم لان في لا كونطابيلتي حنا مسجلهم 45000 ولكن في لا رياليتي تيسوى غير 40000. اذا هنا 45000 ناقص 40000 غتخرج لك اون بروفيزيون ديال 5000 درهم هي هذه. الوغ بروفيزيون ا كونستيتيو او 31 12 بروفيزيون اللي خصنا نديروها في لو 31 12 2001 هي 5000 درهم. سي بيان. الوغ هذا بالنسبه لاياش بالنسبه للستوك دو مارشانديز. بروفيزيون او 31 12 2000 ça veut dire هذه البروفيزيون القديمه. الوغ كونطابلومون هاد البروفيزيون القديمه من غنانولي انا هاد ستوك انيسيال غندير ريبريز بهادي. ça veut dire quoi ça veut dire on doit débiter le compte provision pour dépréciation de marchandises et on doit créditer le compte reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant ب 10000 درهم. هذه انوليت هاد 10000 درهم تنانوليها كامله وهاد 5000 درهم تنكونستاتيها كامله ماشي بحال لي زوطخ نورمالمون شو كنا حنا تنديرو الغياج جوستومون تنديرو 10000 ناقص 5000 وديك لا ديفيرونس هي اللي تنشوفوها. هنا لا صافي اوتوماتيكمون هاد 10000 كلها غادي تانولا وهاد 5000 كلها غادي تكونستاتا بار ليكريتور ديال الدوطاسيون. سي بيان. الوغ بور لي ماتيير بروميير ستوك انيسيال هذا غيتانولا ستوك فينال غادي تكونستاتا وغنشوفوا واش غتكون عندنا شي بروفيزيون على ستوك فينال. الوغ هاد ستوك فينال اللي يساوي كونطابلومون 122000 الوغ غيالمون في المارشي تيسوى 122000. اذا هنا ما فقدنا فيه والو. الوغ هنا كونطابلومون عندنا 122000 وفي لا رياليتي 122000. الوغ هنا يا با دو بروفيزيون في 2001 ما تكونش عندنا اون بروفيزيون مي في 2000 كاينه اون بروفيزيون. الوغ في هاد الحاله شنو خصك دير غتانولي هاد 110000 وغتانولي هاد 2000 باغ ليكريتور ديال ريبريز وغتكونستاتي هاد ستوك فينال ديال 122000 ساكلار وصافي لان ما عندناش نورمالمون كون كانت عندنا هنا اون بروفيزيون كنا غنكونستاتيو ولكن هنا ما عندناش. اذا في الماتيير بروميير غادي نانوليو ستوك انيسيال غادي نانوليو هاد بروفيزيون على ستوك انيسيال وغنكونستاتيو هاد ستوك فينال صافي غيكونوا هي ثلاثه ديال لي زيتاب. الوغ بالنسبه لي برودوي فيني ستوك انيسيال 158000 هذا غادي نانوليه غتكونستاتي ستوك فينال اللي هو 169000 سي بيان. اي بيان سور غنشوفوا واش غتكون عندنا شي بروفيزيون في هذا العام ديالنا اللي هو 2001. الوغ هنا كونطابلومون ستوك فينال ديالنا تيساوي 169000 ولكن غيالمون تيسوى غير 165000. اذا كاينه واحد لا ديفيرونس ديال 4000 درهم اللي فقدها ستوك ديالنا. الوغ لاحظوا لا فالور اكطويل ديال ستوك فينال صغر من لا فالور دوريجين ولا لا فالور كونطابل ديال ستوك فينال. اذا هنا عندنا واحد القيمه ضاعت لينا اللي هي 4000 درهم. اذا في 2001 غتكون عندنا 4000 درهم وما عندناش بيان سور اون بروفيزيون قديمه. الوغ هنا عاوتاني غيكونوا ثلاثه ديال لي زيتاب. شنو غندير غنانولي ستوك انيسيال وغنكونستاتي ستوك فينال وغنكونستاتي هاد البروفيزيون باغ ليكريتور ديال الدوطاسيون ديال ستوك فينال. الوغ ما عنديش هنايا بروفيزيون على هاد ستوك انيسيال باش نانوليها ما عنديش. اذا شنو غندير غنانولي غير ستوك انيسيال نكونستاتي ستوك فينال ونكونستاتي البروفيزيون على ستوك فينال. هادشي اللي عندي. سي بيان. الوغ لي كونستاتاسيون اللي غيكونوا عندنا في لو 31 12 2001 الوغ هاد لي زانولاسيون ما درناهمش ولكن سي تري سامبل. هاد الانولاسيون ديال هاد 10000 وهاد 2000 هادي غديروها باغ ليكريتور ديال الريبريز اللي هي هادي انك غديبيتي بروفيزيون وتكريديتي الريبريز او بيان سور ان كل وحده بوحدها. اذا غدير الاولى ديال المارشانديز والثاني ديال الماتيير بروميير. لا كونستاتاسيون ديال ستوك فينال عندنا جوج ديال لي بروفيزيون ا كونستاتي. اذا هنا درنا دوطاسيون
d'exploitation provision pour dépréciation des stocks اللي جمعناهم بجوج 5000 و 4000 لان نفس الدوطاسيون ديالهم بجوج لان بجوج سون دي ستوك هي 9000 درهم ولكن في لي بروفيزيون كل وحده والبروفيزيون ديالها لان كل وحده والكونت ديالها. Alors on a crédité le compte provision pour dépréciation de marchandises 5000 dirhams et on a crédité le compte provision pour dépréciation des produits finis اللي هي 4000 درهم. اذا لي ستوك تيكونوا فيهم في لو تريتمون كونطابل فيهم 4 ديال لي زيتاب ولكن ماشي بالضروره انهم يكونوا ب4 لان على حسب لي دوني ديالك شنو كاين وشنو ما كاينش. الوغ حنا اون جينيرال لا كانوا لي دوني ديالنا كاينين كاملين اذا on doit annuler le stock initial, on doit annuler provision sur stock initial, on doit constater le stock final et on doit constater إلا كانت عندك شي provision ديال stock final. Alors نتمنى بأن يكون بالنسبة لنا التريتمون ديال لي بروفيزيون على لي ستوك يكونوا واضحين.